والله جبت هذا الطلي. وينك؟ تعال. جبت هذا الطلي، بس خوش طلي يقولون ومرض. تعال شو يعني؟ قالوا له هذا الطلي ربيه، وانا شو اربي منه؟ هو طلي شلون اربي؟ وانا اربي ما تقول لي وارد. هم creeper، خلينا نختار منه. وانا حتى باب ما عندي. اريد احطه هنا بهاي الحديقة. ما قال لك ربطك هنا، تعال. لا لك نكسر هاي من هنا. اطبب الطلي واسد. تعال طلي طلي، تعال طب، لا ازرب على راسك. تعال لك اربطك هنا. بس مو هنا تربط. تعال لك طلب من الطلي، تعال هنا، هنا ربطك احسن. وش يلا راح اطلع لك اسم يخبل، اسميك كريم بنزيمة. اسميك بنزيمة يا كريم، عف كريم، اسميك بنزيمة. راح اسميك كريم، كريم، كريم بنزيمة، كلك راح اسميك كريم بنزيمة. يلا خلينا نشوف نحط هنا غراض. بس خرب حظي، خرب حظي، خرب حظي. يا راح اطلع هنا. ايش ما ناني. خلينا نسد الباب، خلينا نروح ننام، نصبح الصبح. ايه شنو نصبح الصبح؟ والله يا شباب اشتريت، والله اشتريت هذا البيت شباب، العباس اشتريته. يا اشتريته، ايه كذب، انا بنيته، استغفر الله، انا بنيته، بنيته. ذاك البيت القديم خليه يولي، ذاك بيت المريض. يلا خلنا ننام ونصبح على خير. صبح الصبح ما شاء الله، مو صبح. انا شوف عندي كنز هنا، سد هنا، هاي يمشي هيجي. ترى هذا هنا بيت علي علاوي غانم، من ورا بيتي وجه هيك. اي هاي هنا شوف، هذا عندي كنز هنا. هاي الدغمة، يا دغمة دقمة. هاي هنا كان اكو جام وبيبان كلها سديتها. هاي هنا كان اكو درج سديتها، وبعد عندي كنز فوق هيجي. وراك اصعد، اصعد يا معود، اصعد، اصعد. الله اكسرها، اكسرها. تبقى سنة سنتين يلا تنكسر هاي. العباس شو وقت تنكسر؟ معودة يلا ولك يلا. اي صعدت. هسه شلون احطها؟ احطها هيك. يو شلون اسد؟ يلا اذا حطيتها شلون اسد؟ تنكسر لازم على راسي. السالفة يو الكعبة هاي بس لا على غانم توي العباس بس على غانم كاسرها. مايك ماكو غير على غانم. فلوسك يا ماي توي العباس، فلوسي ماكو، بقات بس هذني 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 الذهب. ويلي يا على غانم اذا عكضك الله بعصك بعص. خرب يومك على غانم. على غانم مالي قلبك كان الله يقصد. واذا انا صديقه ويا امشي ما يجي تالي ما تالي يجي يبوقني. خرب الحظ. وين اذا عكضك؟ ويلي اذا عكضك الله اسويك حمص مطيحة. حمص مطيحة شنو؟ مطحينة. مطيحة شنو؟ تمن ومرقة. هسه هاي شلون؟ شلون اسوي هيك؟ شلون اسوي؟ اصلا جوز ما اريد اكذبها انا، ما اريد اعوفها هيك. لا علي هو بس انا اشوف بهاي وياي اصل مالتي. يجوز اجي احط صديق. اتذكر عندي كاسات فوق، اجيبهن وارجع. عم الدقمة السرية. الموبايل قام يخربج. انا عندي دقم السريات وعندي كنز سري وبيت سري، ما يدرون عندي طابق فوق سري. انا مو عندي كاسات، هذني كرة ذهبية، كرة ذهبية، كاس زربة. هو 23 شهر السابع يوم الأول محصلاني. يمه، هذا 1826، 1998، 2006، 2010، 2009، ايه 19. ذاك يا سنة، هذاك شنو؟ هذاك 2020 شهر السابع يوم السادس. الخوش عندي كنز والعباس ما حد يدرى، بس انا العباس يدرون. العباس ما حد يدري. يلا شوف بيته ما حد يدري. نروح نسلم على ابو الاسواق، نقول له شلونك، شو اخبارك، ان شاء الله زين. وينك انت؟ وين عايش؟ انا وين عايش؟ وين الطلة مالي؟ هذا الطلة مالي. السلام عليكم، هلا، شلونك؟ والله صار لي ما شافك، تشبك الخرا، صار لك ما شايفني. ليش الطقة هيك؟ على كيف على كيف. يلا شوف من حالي عليك وعلى محلك الخايس. هو شلون وخلوني يمي؟ يمه، شو انت تغيرت؟ انا لاعب حديد، اذا اقضك انا ابسطك منص. بالعباس بعد ما اجيك، بالعباس بعد ما اجيك. طيب هذا بيتي هنا. يب، سد الباب على وجهي. قلبي، اي قلبي، صدق نسيت شغله، ال diamond مالي. بيت على غانم. دور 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 بالصناديق اشوفه وينه. wow، oh my god، عنده غراض. لا، هذا ماله، خطير خطير. الكعبة هسه وين القى؟ يا العباس، شوف الكاسات اللي عنده كم واحد؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبعة. هذا 1900، بعد جد ما صاير. ايه، هاي شنو؟ هاي شنو؟ ما يعرف يبني. نكسر هاي وابوك. هي انا علمك على الغانم، انا علمك علمك وعلى انا علمك. نكسر هاي، كسرته راح اخذها مثل ما كسرت بيته وبقت. انا ايش بدي؟ يجوز مو هو، لا، انا اقول هو. انا حاط كاميرات هون وين اراقب. وين طبيت اني؟ صعدني غاد فوق. منين اصعد هسه؟ بيتي من هناك ما اقدر اصعد له. شوف لنا شي اصعد بيه. لا ما شي. هاي شي هنا. هذا محصل كاس واحد، 2019 شهر الثاني يوم الثالث. يالك، شوف هاي ما شايفها. wow، هاي المقبرة، مقبرة. ندور على قبر جدي. باي، مقفولات ذن، مقفولات. هذا مفتوح. إيه، بس الفوق مفتوح، الجو ما مفتوح. شلون اطفر؟ اريد اطفر ابو الغيرة. سد سد، غافلين عايفين فوق وغافلين الجو. يا سنة متوفي يمه، 2012، يعني عمري سنتين، عمري سنتين، شهر الثامن يوم 29. انزل. والله هذا ولادتي 1995، اي 59، شهر الرابع يوم التاسع. متوفي عام 2009 شهر السادس يوم السابع. وهذا 1960 شهر الأول يوم الثالث، متوفي عام 2019 شهر السابع يوم الأول. وهذا والله خلينا نشوفك، والله انت خلينا نشوفك والله. شيء من مولود عام 1900، عام 1931 شهر السابع يوم العاشر. متوفي عام 2000، شهر الأول، يوم 22. يا باو باو باو. وهذا خلي ما يصير، ما يصير، حرام حرام اصحى على قبر. 1993، شهر الرابع، يوم 15، يوم 14، ومتوفية. هاي مرة، مرة، هاي عجوز متوفية. هاي مو عجوز، هاي مرة شابة متوفية عام 2017، شهر التاسع، يوم 22. والله هذا هاي هم هاي مرة عجوزة متوفية عام 1900 شنو متوفية؟ مولودة عام 1949، شهر العاشر، يوم 31، ومتوفية عام 2022، شهر السابع، يوم الثالث. نشوف هذا حجي كبير، مولود عام 1937، شهر الأول، يوم 23، ومتوفي عام 1903. بطلنا حتى بعد ما نقرأ. يوم الثاني، يوم الثاني، بس صارت ظلمة. شو، خلينا نروح لأهلي، راح نام. مقبرة صار مسكونة، نغطى جوا البطانية، اشرد الشارع ما حد بي. اطفر، خلينا نصلي. فوق فوق اصلي احسن، فوق هنا هنا. الله اكبر، الله اكبر. كمل الصلاة، شو بسرعة، والله ما نام. يلا عباس.